السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كاين واحد الموضوع اللي هو رائج بزاف واللي ساهل بزاف، ولكن الاكثرية ما كيعرفوش، وبغيت نبارطاجيه معكم باش تعم الفائدة والسلام. الا وهو القرعة ديال امريكا، كاين اللي جات فيه الله يسهل عليه، واللي ما جاتش فيه حظ موفق ان شاء الله في السنوات المقبله. كاين اللي déjà تسجل ولكن ال confirmation number ما بقاش عنده باش يعرف راسو واش جات فيه القرعة ولا لا. وهي الطريقة سهلة باش انك تقدر تاخذو. المهم انا نوريكم دابا الطريقه كيفاش كتدخل المتصفح، لاي متصفح كما بغا يكون. كتدخل لهاد ال site هذا اللي هو dvprogram.state.gov. كندخلوا لهاد الموقع، الواجهة كتكون هي هادي. بالنسبة باش اننا نشوفوا واش جات ولا ما جات، كنبرك على check status continue. هنا كيعطينا المعلومات اللي غندخلو باش نشوفوا راسنا واش جات فينا ولا لا. كاين confirmation number اللي هو اللي كنقلبوا ليه دابا، لانه هو اللي عندنا فيه مشكل واللي هو اللي خاصنا نقلبوا ليه، لانه هو اللي ما عندناش. طريقه simple، كتبرك على بان راه مبقاش عندك وانه ضاع لك هذاك confirmation number، كتبرك عليها هذه اللي بالازرق. هنا كدير السنة اللي فوقاش فيها القرعة، 2024 ولا 2023، ولا مثلا نديرو 2024. هنا الاسم العائلي الفوق، هنا الاسم العائلي، لتحت الاسم الشخصي. هنا اسم الشخص الا عندك شي اسم زايد بحال مثلا محمد بن عبد السلام الرافعي مثلا، حنا ما عندناش. ما عندكش كتبرك على no middle name. هنا كدير الشهر، اليوم فاش تزاديت، هنا الشهر فاش تزاديت، وهنا العام فاش تزاديت. هنا الايميل باش كيوصلك هذاك ال confirmation number اللي déjà تسجلت به في القرعة ضروري. كتدخل هنا هاد الحروف باش تبين راسك بانك ماشي روبو صافي، وكتبرك على submit automatiquement كيتوصل بالكود في الايميل ديالك. وكنتمنى لكم حظ سعيد وحظ موفق، والله يسهل الجميع. نتمنى نكون ما طولتش عليكم.